السلام عليكم. في كتابه موجز تاريخ سلا كيقول لنا كينيث براون أنه في بداية القرن السابع عشر كانت هناك على ضفاف مصب نهر بورقراق 3 تجمعات سكنية ما كتشبهش لبعضها البعض: سلا والقصبة ورباط. الوثائق الأوروبية كانت كتجمعها ثلاثة بها بدون ما تميز بيناتها وكتسميها كلها سلا. من هاد سلا هادي أبحر في صيف عام 1627 أسطول سفن غالبا من النوع اللي كيسميوه كارافيل مدجج بالمدافع والأسلحة وعمر بالمغاربة، متكون من قيادة وطاقم وسرية مهاجمة. اتجه هذا الأسطول شمالا في المحيط الأطلسي، وبعد أيام من الملاحة عاش فيها الطاقم بأكل قال عليه أحد الشهود أنه متكون من الخبز والزيتون في الصباح، الخليع في الغداء وسكسو في العشاء. ظهر الأسطول في صباح يوم 20 يونيو عام 1627 في الساحل الإيسلندي. هاد القصة اللي رواها الكاتب روجي كواندرو في كتاب قراصنة سلا كتقول لنا أن قائد هاد الأسطول المكون من 3 سفن سلاوية كان هو شخص غريب الأطوار من اللي كيسميهم الأوروبيين المرتدين الغونيغا، وكنسميهم حنا العلوج شخص اسمه مراد فايس. مراد هذا كان في الأول ديالو عنده اسم آخر به ولد في هولندا وهو جون جونسون. في شبابه كان قرصان على قد الحال في المدينه ديالو هارليم كيخدم لصالح بلاده، حيت في ديك الساعه كانوا حتى البلدان الاوروبيه عندهم قراصنه ديالهم وهم اللي كيتسموا بالفرنسيه لي كورسير. جون في واحد الخرجه ديالو اسروه قراصنه اعداء وخداوه معهم لمدينه الجزائر، تما تحول الى الاسلام وسمى راسو مراد، وبدا كيشارك في القرصنه معهم في البحر الابيض المتوسط تحت قيادة القرصان اللي أسروا اللي كان اسمه سليمان الرايس. فلما مات هذا الأخير في عام 1619 غادر مراد الجزائر وجا استقر عندنا في سلا، اللي صادف أن رؤسائها في ديك الساعة كانوا كيفتشوا حتى هما على رؤياس عندهم خبرة يقدروا يقودوا بها سفنهم. في سلا كيقولنا الكاتب أن مراد الرايس حاز على الإعجاب بعد ما قاد غارات على رأس طاقمه في أماكن بعيدة، فحال في بحر المانش في عام 1622 وفحال أسروا للسفن في السواحل البرتغالية في عام 1623. فلما ذاعت شهرته السلطان السعدي المولى زيدان بن أحمد المنصور الذهبي اللي كانت باقى عنده بعد حروب طويلة ضد خوتو غير سلطة اسمية على سلا، سمى مراد أميرال في عام 1624. وهو منصب كان كيعطيه سلطة على زملائه في البحر لكن ماشي على البر، حيت رغم أن الكثيرين غادي يضخموا من منصب مراد الرايس ويخليوه في بعض الأحيان يولي رئيس ديال ديوان سلا، إلا أن الراجح أكثر حسب بحث محمد الرزوق الأندلسيون وهجرتهم إلى المغرب هو أن الأندلسيين وحدهم اللي بقاو كيحتكروا هذا المنصب على الأقل حتى الاكتساح الدلائيين لسلا في عام 1644. إذا رجعنا لمراد الرايس وهو في ساحل إيسلندا في فجر يوم 20 يونيو 1627، فالكاتب جعفر بن أحمد الناصري غادي يقول لنا في كتابه سلا ورباط الفتح أسطولهما وقرصنتهما الجهادية أن مراد الرايس لما وصل للساحل الإيسلندي ما اكتفاش بأخذ السفن والسلع ديالها، بل أمر طاقمه بأنهم ينزلوا هذه المرة لليابسة، وبمساعدة قبطان دنماركي كان أسير عندهم هو اللي عطاهم المعلومات، حيت الدنمارك ديك الساعة كانت هي اللي كتحتل إيسلندا. القراصنة المغاربة المسلحين ببنادق ومسدسات وخناجر أطلقوا أولا نيران مدافعهم على السفن الراسية في الميناء، ثم نهبوا مدينة ريكيافيك العاصمة ديال إيسلندا ديال دابا، فرجعوا بغنائم مادية وب400 أسير وأسيرة باعوهم من بعد كعبيد في أسواق سلا. هذا الرواية مع تغيير بعض التفاصيل كانت هي المتفق عليها حتى العام 2016، حتى ظهر كتاب هو ترجمة إنجليزية محققة من طرف الباحث الأمريكي آدم نيكول ديال قصة كان كتبها بالإيسلندية واحد من الناس اللي أسروا في هذه الهجمة. في البحث اللي غادي نشروا نفس هذا الباحث عام 2022 في مجلة هيسبريس سامودة بعنوان L'identité des capitaines corsaires qui ont mené les raids sur l'Islande en 1627، غادي يقولنا الباحث على لسان أحد الشهود اللي حضروا الأحداث أن السلاويين ديك النهار ما كانوش بوحدهم، وأنه في إيسلندا وقعوا 2 هجمات وماشي وحده. السلاويين اللي خرجوا ب 12 سفينه وصلوا لايسلندا ب4 سفن كيقودها مراد الرايس وكيساعدوه فيها 2 معاونين كنعرفوا سميتهم هم عارف الرايس وبيرم الرايس. باقي السفن كانت ديال اتراك الجزائر اللي خداو مسار مختلف وهاجموا مناطق اخرى من الجزيره بقياده قبطانهم اللي حتى هو كيحمل اسم مراد والمعروف بمراد الفلاماني.
سبب الخلط اللي وقع عند المؤرخين هو ان اسم مراد كان شائع استعماله عند القراصنة الاوروبيين اللي كانوا كيسلموا، ونقدروا نجبروا فعلا مراد رئيس اخر كيهاجم جزر الخالدات في عام 1585 في حياة احمد المنصور الذهبي. حنا كنعرفوا ان مراد الرئيس ديال سلا هو اللي كان بالضبط في ايسلندا مع مراد الفلاماني، حيت كاينه رساله بخط يدو بقات محفوظه في الارشيف الهولندي مذكوره في كتاب لي سورس انيديت دو ليستوار دو ماروك ديال هنري دي كاستري. فيها كيقول مراد الرئيس في نهار 12 غشت عام 1627 انه كان في مهمه بحريه وعجى منها. الباحث كيقول لنا ان السفن المغربيه اصلا ما هجمتش ريكيافيك، حيت الهدف اللي جات وراه واللي من اجله ضربت كل هاد الطريق كان هو تبريره عطاها لهم القبطان الاسير الدنماركي مقابل اطلاق سراحه، اللي كانت كتقول انه في جزيره معزوله في ايسلندا وفي مقر الحاكم الدنماركي في ميناء سايلان كاين مال وفير مخزن بدون حمايه كافيه، ولهذا السلاويين نزلوا اليابسه كيبحثوا عليه. لكن التخطيط حاجه والتنفيذ حاجه. اثناء تنفيذ الهجوم احدى السفن السلاويه بعد اطلاق نيران متبادل في الميناء بينها وبين الدنماركيين غادي تغرق، فمراد الرئيس غادي يفضل في الاخير انه ما يغامرش بالباقي وياخذ سفينه اخرى دنماركيه في بلاصتها وينسحب بما عنده من غنائم واسرى اللي قدروا ب 42 واحد عاد بهم الى قواعده. في سلا بمجرد ما وصل الاسطول وفرغت الحموله الهوناتشيون كان عندهم الحق في النص. شكون هادو وعلاش هما اللي ياخذوا النص؟ هادو هما المسلمين ديال الرباط، واجي نعاود لك الحكايه ديالهم من الاول. شمير عزيز. باش نفهموا كيفاش وصلنا لعام 1627 ومدن سلا عمرها بالقراصنة، فلازم علينا نرجعوا بالزمن للوراء ونمشيو لمكان اخر قريب شويه للاندلس قبل سقوط غرناطه في يد القشاليين. الفكرة المنتشرة عند الناس على هذا الحدث هي أن غرناطة سقطت في عام 1492 ميلادية، فتسبب هذا الشيء في أن الأندلسيين هاجروا لمدن المغرب بحال سلا حتى لباقي المدن في الدول الإسلامية. لكن الحقيقة هي أعقد شوية. الهجرات الأندلسية كيف ما كيقول لنا عبد العزيز بن عبد الله في بحثه الأندلس في أيامها الأخيرة كانت بدات سنين كثيرة وحتى قرون قبل سقوط غرناطة، مع كل تقدم المسيحيين جنوبا في شبه الجزيرة الإيبيرية، وكل ما خداو شي مدينة من المسلمين اهل هاد المدينه كانوا كيخافوا، فاما كيتراجعوا لشي مدينه اخرى في الجنوب واما كيخليو الاندلس كلها وكيهاجروا للمغرب او لغيره من البلدان. هاد الهجرات رجعت ملحوظه منذ نهايه العصر الموحدي، فمثلا البكري في المسالك والممالك كيقول لنا ان الاندلسيين هاجروا للساحل ديال الريف وبناو قريه تما في بني جميل، والناصري في الاستقصاء حتى هو كيقول لنا انه ملي سقطت الجزيره الخضراء الخزيرات في يد المسيحيين بعد معركه الطريف في عام 1340 ميلاديه، اهلها عبروا الى المغرب والسلطان المغربي ديال ديك الساعه ابو الحسن الماريني احسن استقبالهم. لكن بعد مرور السنين ومع ضعف واقتراب نهايه الدوله المارينيه، المسيحيين كانوا بيدهم عبروا البحر وسيطروا على مدن مغربيه بحال سبته، وبنو الاحمر النصريين في غرناطه كانوا انكمشوا واقتربوا من نهايتهم. في بحثه حول مدفن السلطان ابي عبد الله بن الاحمر كيقولنا عبد الوهاب بن منصور انه ملي توفى السلطان النصري سعد المستعين ابو النصر في عام 1463 ميلاديه، ولادو تحاربوا واقتسموا حكم مملكته اللي اصلا كانت صغيره بيناتهم. ولده علي ابو الحسن بقى ملك في غرناطه، وولده الاخر محمد المعروف بالزغل استقلب الحكم في مالاغا بمساعدة القشاليين. ونتيجة لهذا الاقتسام كيقولنا محمد حجي في بحثه الموسكيون والجهاد البحري في المغرب الكبير ان الاندلسيين شافوا النهاية صافية رجعت قريبة، فبداو كيهاجروا بكثافة، واللي بقى منهم شاف الامراء الخوت بجوجهم وهما ما قادرينش على مواجهة القشاليين اللي بداو كيسيطروا على مدينة وراء اخرى. في غرناطه السلطان ابو الحسن ما كانش اصلا مسوق لهذا الشيء، كان متبع الملذات ديالو وكان مشهور ماشي بالجهاد وانما بانه خلى كل شيء الاسلام والقشاليين والجهاد وملكه اللي كيضيع، وتفرغ الحب فتاه نصرانيه تزوجها اسمها ثوريه، ولدو من زوجه اخرى اللي كان اسمه محمد ابو عبد الله المعروف بالزغبي او عبدول. شاف الامور ماشيه للخراب فانتزع من باه الملك في غرناطه في عام 1482 لاصلاح زعما ما يمكن اصلاحه، لكنه في اول معركه أسروا القشاليون في عام 1483 وبقى عندهم 4 سنين في الأسر حتى خرج باتفاقية.
ملي رجع لحريته وملكه كان الفتق اتسع على الراتق. الجيش المسيحي كان كيستولي على مدينة بسطة عام 1489 وعمو الزغل كيستسلم مقابل المعاهدة السرية كانت كتضمن له ولأهله فوائد وامتيازات. أبو عبد الله في غرناطة ما كانش أكثر شجاعة، فحتى هو أجرى مفاوضات مع القشاليين انتهت في نوفمبر عام 1491 وعقد معهم معاهدة لتسليم غرناطة مقابل شروط. وفي هذه المعاهدة حتى هو كان عنده نص سري كيضمن له حقوق وامتيازات كيحصل عليها بعد الاستسلام. في 2 يناير عام 1492 دخل الإسبان غرناطة، وبدخولهم انتهت الدولة الإسلامية في الأندلس للأبد. أبو عبد الله بقى في الأندلس لمدة عام من بعد، لكنه في أكتوبر عام 1493 قرر أو أجبر على أنه يعبر إلى المغرب، فنزل في مليلية ومنها قصد فاس لاجئا عند السلطان الوطاسي محمد الشيخ المهدي. محمد الرزوق في كتابه الأندلسيون وهجراتهم غادي يقول لنا أن وصول الأمير الأندلسي وحاشيته إلى فاس صادف مجاعة وطاعون في المغرب، فبزاف من الأندلسيين اللي جاو معاه رجعوا لغرناطة ونقلوا خبر هذه الأزمة اللي كيمر بها المغرب وحالته السياسية، فتوقف الأندلسيون عن الجواز وعزموا على الإقامة والبقاء في أرضهم. إذا لاحظتي معايا أهل الأندلس تفرقوا هنا لجوج فئات، هادو اللي هاجروا قبل سقوط غرناطة وهم حسب الباحث عبد العزيز بن عبد الله اللي غادي نسميهم الأندلسيون. هادو غادي يستقروا في المغرب، فغادي يكونوا جزء من المكونات اللي غادي تقاوم من بعد التدخل الإيبيري ملي غادي تعجز الدولة الوطاسية على الدفاع على السواحل. وملي الأحوال في المغرب غادي تتحسن ودولة السعديين غادي تقوم، الأندلسيين هادو كيف ما كيقولنا الكاتب محمد حاجي غادي يجبروا مكانهم فيها، وغادي يكون عندهم دور في معركة وادي المخازن، حيث الجيش الأندلسي غادي يرجع واحد من الجيوش الأربعة الكبرى في الجيش السعدي، وغادي يكون عندهم دور حتى في حملة فتح السودان اللي غادي تكون برئاسة القائد الأندلسي جودر باشا. وبعض الأندلسيين غادي يبقاو تما مع بعض المغاربة وغادي يشكلوا مجتمع خاص بهم، غادي يبقى ليومنا هذا وهم المعروفين بالأرما اللي كيعيشوا حاليا في دولة مالي. الفئة الثانية من الأندلسيين هم اللي بقاو في غرناطة وعاشوا تما هم وأحفادهم بعد عام 1492 حتى لصدور قرار الطرد النهائي ديال 1609، وهم اللي كنسميهم دابا المورسكيين. هادو ملي قرروا البقاء في اسبانيا المسيحيه اقفلت عليهم الابواب ومنعوا بقرار رسمي من الهجره، وما كانوا كيقدروا يهربوا الا في سفن القراصنه المسلمين اللي كانت بدات كتوصل للسواحل الاسبانيه، بحال سفن قراصنه تطوان وسفن خير الدين بربروس في الجزائر، او كيف ما كيقول لنا حسن الفيكيكي في بحثه الموسكيين في مضيق جبل طارق بهروبهم بطرق خاصه ديالهم، بحال القصه اللي ذكرها الكاتب ديال ان مغاربه جبروا سفينه برتغاليه مهجوره في مرقله في طنجه، وبعد بحث اكتشفوا ان المورسكيين هم اللي استولوا عليها وعبروا بها الى المغرب. في الأندلس الموريسكيين رغم كل الوعود اللي جاتهم من المغرب ومن مصر ومن إسطنبول لم ينجدهم أحد. بعد عام 1525 حرم عليهم أنهم يبقوا مسلمين أو يتكلموا بالعربية أو حتى يلبسوا أزياء أو يتسموا بأسماء غير أوروبية. كلشي اللي كان كيذكرهم بغرناطة الإسلامية تمنع، والمراقبة والتفتيش عليهم وعلى إمارات كتدل على إسلامهم زادت، خصوصا بعد الثورات المتعددة اللي قاموا بها. كيقولنا محمد الرزوق في كتابه الأندلسيون وهجراتهم أن أغلب الموريسكيين واخا هكذاك بقاو متشبتين بعاداتهم وبدينهم، رغم أن محاكم التفتيش كانت كتتبعهم على أي علامة كتظهر فيهم كتدل على الصوم أو الوضوء أو الصلاة. في أحد محاضر محاكم التفتيش اكتشف المحققون في سراقسطة في عام 1574 وجود واحد الجمع بين الجبال. ملي دخلوا له جبروا واحد الفلاح اسمه باسكوال ريس كيصلي فيه، وفقيه اسمه امادور سان بيرفيلو كيعلم القران داخله. ايضا في عام 1579 اتهم موريسكي اسمه امادور بيون من كراندا بانه كيبدل حوايجه من كل جمعه لجمعه، وانه كيعتبر هذا النهار مقدس مثل يوم الاحد. المحاضر كتهضر ايضا على رجل اسمه لوبي فالنسيانو شكموا به مسيحيين خلى عندهم ولادو حيت طلب منهم انهم ما يعطيهمش لحم الخنزير في الماكله. وفي طليطله المحاضر كتقول انه قبض على شخص اسمه خوان هيراردو حيت كان عنده ارض كيزرع فيها عنب كيحول الخمر، لكنه في الواقع كان مخبي حيت هو براسو كان لا يشرب الخمر. في وسط هذا المناخ ديال القمع والتجسس ومحاكم التفتيش كان هناك مجتمع صغير مغلق من الموريسكيين عايش في قريه منعزله، وبفضل قوته وانعزاله ما كانش كينطبق عليه هذا الشيء اللي فات ديال التفتيش وديال البحث. هذا المجتمع بقى على اسلامه وعلى معتقداته، وهم نفسهم اللي غادي نجبروهم في سلا في عام 1627 باغيين نص من غنائم القراصنه اللي مشاو لايسلندا، وهم الهورناتشيون او الهورناتشوس. قبل من عام 1609 ولمدة مئات السنين الهورناتشيون واجدادهم كانوا في الظاهر غير مزارعين كيربيو الماشية والنحل قرية في اكسترامادورا اسمها هورناتشوس، ومنها خداو الاسم ديالهم.
قريتهم كانت سقطت في يد القشاليين في عام 1348 ميلادية، لكنهم بفضل غناهم انتزعوا حق انهم يضلوا على عاداتهم ودينهم الملك القشالي، كما حصلوا منه على حق حمل السلاح. وحتى ملي تزالت منهم هذه الحقوق بقاو مجتمع مغلق كيرفض الاجنبي وكيهضروا غير بالعربيه، كيحفظوا القران، كيحتفلوا بيوم الجمعه وكيصليوا الصلوات الخمس في الكهوف المحيطه بهم، وكيدفنوا موتاهم على الطريقه الاسلاميه. قوة الهورناتشيون كان عندها سر، وهو أنهم كانوا في الخفاء قطاع طريق مزورين محترفين للعملة، وكانت عندهم أماكن سرية لضرب السكة المزورة داخل الكهوف، فكانوا كيقطعوا الطريق باش يخوفوا الإسبان ما يجيوش لعندهم، واللي زعم وجا كانوا كيقتلوه فكيخبيو الجثة ديالو في المغارات المحيطة بالمنطقة. فلما صدر قرار الطرد النهائي في عام 1609 اللي شمل حسب الباحثة ليلى مزيان نصف مليون مويسكي، وخرجوا من موطنهم حتى هما ونقلوا إلى إشبيلية، ومنها للمغرب. محمد حجي في كتابه الزاوية الدلائية غادي يقول لنا أن الهورناتشيون سبقوا قرار الطرد وخرجوا من الأندلس بأموالهم قبل منه في عام 1608. في جميع الحالات هم نزلوا في قصبة عبد المؤمن الوداية ديال دابا بعد ما استأذنوا السلطان زيدان في مراكش. ليلى مزيان غادي تقول في بحثها انهم استأذنوا السلطان السعدي عبد الملك وماشي زيدان. اللي متفقين عليه كل المؤرخين هو انه في عام 1609 المغرب ما كانش في احسن حالاته. احمد المنصور الذهبي السلطان اللي اتسع المغرب في عهده حتى وصل لتومبوكتو جنوبا كان توفى فجأة بالطاعون في عام 1603 بدون ما يعين وارث، فخلى ولادو الثلاثة أبو فارس وزيدان والشيخ المأمون يتقاسموا المغرب ويتقاتلوا بيناتهم حتى الموت. كيقولنا جعفر بن أحمد الناصري في كتابه سلاوى رباط الفتح أسطولهما وقاصنتهما البحرية أنه في الوقت اللي وصلوا الهورناتشيون السلطان زيدان اللي كان كيسيطر على ما تحت نهر الربيع زحف شمالا وضم سلاليه بعد ما انتزعها من ولد خاه عبد الله بن المأمون عام 1609. خاه المامون هرب ديك الساعة لإسبانيا وعقد مع ملوكها اتفاقية تلقى فيها الدعم العسكري مقابل أنه يتخلى على مدينة العريش اللي غادي يدخلها الاسبانيول بالفعل، وغادي يضايقهم فيها في بحرها القراصنة اللي كانوا مستقرين في المعمورة. فباش يقضيو عليهم الإسبان احتلوا المعمورة حتى هي في عام 1614، وهو الشيء اللي خلى هاد القراصنة يلتجؤوا لأقرب مرسى لهم لسلا. الهورناتشيون في هذه الأثناء كانوا استقروا فيها بعد ما نزلوا أولا في الضفة اليمنى ديال نهر أبو رقراق، لكنهم من بعد انتقلوا واستقروا في الضفة اليسرى ديالو ملي خداو الإذن. المولى زيدان بغى زعما يضرب بجميع العصافير بحجرة واحدة، فقرر انه ينزلهم الهورناتشيون في القصبة اللي كانت شبه خالية. فهو من جهة عمل لهم خطرهم، ومن جهة اخرى هو حمى القصبة من خصمه بمقاتلين اقوياء يقدروا يدافعوا عليها. في الاول السلطان جاب الله انهم كاي جماعة اخرى من رعيته غادي يسمعوا له ويحنيوا له الراس، فعين عليهم قائد اسمه الزعروري وخلى لهم مداخل المرصى إعانة لهم باش يجدوا القصبة. لكن الهورناتشيون ما كانوش بديك اللطف اللي اعتقد السلطان، فبمجرد استقرارهم في القصبة وبأموالهم وبمداخل الجمارك وضرائب الميناء ورسوم الصيد رموا حصونها وابراجها وشراو المدافع، وبداو كيف ما كتقولنا ليلى مزيان في بحثها في تسليح السفن ديال القراصنة اللي تشؤل سلا وارسالها لاعتراض السفن والسواحل الاسبانية في الاول. لكن مع الوقت رجع الميدان هو المحيط الاطلسي، والقراصنة السلا رجعوا كيترصدوا فيه رجوع الاسطول الفرنسي التجاري من البرازيل، ورجعوا كيوصلوا لمدن بريست في فرنسا ولوهافر، وملي كيكون عددهم كبير كانوا كينزلوا لليابسه وكيختطفوا اهل القرى القريبه للساحل. ولهادشي كانوا احدثوا مصنع للسفن في الاسفل ديال مسجد حسان على ضفه الوادي، ساعدوا به القراصنة الوافدين على سلا في صنع سفنهم القرصانيه. الهورناتشوس سكان القصبه كانوا هم المجهزين للسفن اكثر ما كانوا قادتها. القادة الروياس كانوا في أغلبهم إما أندلسيين وإما مسيحيين أسلموا وجاوا للمغرب. بالمقابل لاستثماراتهم الهورناتشيون كانوا كياخدوا نص المغانم وكيحتفظوا بالعشرة الممثل السلطان. فملي امرهم السلطان المولى زيدان بتجهيز 400 فارس منهم باش يحاربوا معه في ضرعه ضد الثائر بن ابي محلي، في الاول امتثلوا، لكن لما طالت غيبتهم هربوا ورجعوا للقصبه، وفي المره الثانيه رفضوا انهم يمشيوا معه، فطردوا قائده واجبروا باقي المغاربه اللي كاينين في القصبه على الهجره، وجهزوا السلطان بالاعداء ملي وقفوا في صف المجاهد العياشي اللي كان استقر في مدينه سلا القديمه ضد السلطان اللي كان باغي يقبض عليه. ابتداء من هذه اللحظة بداو الهورناتشيون يعدون العدة للانفصال ولتشكيل كيان خاص بهم، لكن كان كينقصهم العدد، وحيت رباط المدينة كانت تحتهم خاوية. كيقولنا روجي كواندرو في كتابه قراصنة سلا أن الهورناتشيين اللي كانوا متميزين على باقي المورسكيين بغناهم وبتدينهم وبأنهم كيضربوا بالعربية
شجعوا ودفعوا مصاريف نقل الموريسكيين الاخرين اللي كانوا كيتوافدوا على المغرب باش يجيو يسكنوا حداهم. بداو اولا بهذوك اللي كانوا توافدوا على الاسلحه القديمه، حيت الكاتب كينيث براون في كتابه موجز تاريخ سلا يقول لنا ان الموريسكيين بسبب طول معاشرتهم للاسبان وبعدهم على ضياف الاسلام كانوا ما كيعرفوش العربيه واكتسبوا سلوكات متحرره تخل بقيم الاسلام، ومع لباسهم الاوروبي هم ما كانش مرحب بهم وسط السلاويين اللي شافوهم ماشي مسلمين وسموهم مسيحيي قشتاله. الموريسكيين بجهتهم حتى هما ما كانوش سعيدين بالعيش دائما في وسط المغاربه. خاصنا نتذكروا هنا ان قرار الطرد الاسباني هو شمل كل الموريسكيين، بمعنى انه ما خدش غير الموريسكيين اللي كانوا كيتظاهروا بالمسيحيه واللي كانوا في قلبهم مسلمين، بل شمل حتى الموريسكيين اللي تحولوا طواعيه للمسيحيه. عليها الحسين بوزني في بحثه صعوبه اندماج الموريسكيين كيقولنا انه في تطوان وحدها احرق عدد منهم احياء لاعلانهم مسيحيتهم، وكينقل لنا رساله ديال الموريسكيين اخرين جاوا المغرب ففضلوا انهم يمشيوا لطنجه المحتله ديك الساعه والعيش كعبيد تسمى مع النصارى على انهم يبقاو مع المغاربه. الموريسكيين ملي تلقاو الدعوه من الهورناتشوس توافدوا عليهم مع اخرين جاوا من مدن اخرى، فاستقروا جميعا تحت اقدام القصبه باش يكونوا اساس ما يعرف اليوم بمدينه الرباط. هنا كيبان لنا انه على مصب نهر بورقراق كانت في ديك الفتره 3 تجمعات متباينه. السلاويين في الساله القديمه كيراقبوا من بعيد بقياده العياشي اللي بويع امير الجهاد، والهورناتشيين اللي عندهم المال وفي يدهم كل شيء لكن اقل عددا في القصبه، وباقي الموريسكيين اللي قدرتهم ليلى مزيان ب 10000 ساكن في الرباط. على هذا الاساس اسست حكومه مستقله في القصبه واللي غترجع الرباط في عام 1627. كان كيسيرها ديوان مشكل من 12 شخص كلهم من الهورناتشيون اللي كيقول عليهم روجي كواندرو انهم ما كانوش كيعطيو للاخرين في الاول حتى مهمه داخل الديوان او داخل المدينه خوفا انهم يرجعوا اقوياء. على راس هذا الديوان كان هناك رئيس حتى هو كان من الهورناتشيون كيحمل لقب الامير الكبير وكان ينتخب كل شهر ماي. القرصنه السلاويه بلغت اوجها في هذه الفتره. السفن السلاويه كانت ديك الساعه كتجوب البحار وكترجع بالغنائم للمرسى وسط احتفالات، حيت السلاويين ديك الساعه رجعت عندهم عاده انهم من اعلى صومعه حسان كانت هناك نقط مراقبه كانت كتبلغ المسؤولين بوصول سفينه ما. فملي كتفرغ هاد السفينه حمولتها كانوا الناس كيتجمعوا وسط الطبول والاحتفالات. الاسطول وصل عدده في ديك الوقت كيف ما كيقولنا روجي كواندو لازيد من 40 سفينه، كل وحده فيهم مسلحه بما بين 12 و 20 مدفع. لكن سرعان ما بدات المشاكل اللي غادي تؤدي نهاية كل شيء. في عام 1629 الموريسكيين طالبوا بحقهم من المداخيل، والهورناتشيون جاوبوهم باغلاق باب القصبه في وجههم واطلاق نار مدافعهم عليهم. من الضفه الاخرى انضم السلاويين بقياده العياشي حتى هما للنزاع، وساندوا في الاول الهورناتشوس حيث هما كانوا الاقرب لهم من جهه التمسك بالدين والمحافظه على التقاليد. لكن ملي توصل المتنازعون للصلح فيه تقرر ان الموريسكيين يكون عندهم قائد ديالهم حتى هما كيمثلهم في القصبه، وان الديوان يتشكل في نصفه من الهورناتشيون والنصف الاخر ياخذوه الموريسكيين اللي غادي ياخذوا ايضا النصف ديال الغنائم والجبايات. بدات حرب اخرى، وهذه المره العياشي هو اللي حاصر الضفه الاخرى اللي تحدث ضده بعد ما اتهمها بانها عونة الاسبان اللي كان محاصرهم هو في المعموره. تسال هذا الحصار بدون نتائج، لكنه خلى وثيقه بقات محفوظه في الارشيف ذكرها جورج كولان في بحث داروا في مجله هيسبريس سامودا. هذه الوثيقه فيها الهورناتشيون ارسلوا رساله للملك الاسباني كيعترفوا فيها بانهم فعلا ما ساعدوش العياشي، وكيقترحوا على هذا الملك انهم يسلموا له القصبه مقابل شروط من بينها انه يرجعهم لبلادهم في اكسترامادورا. ملي تسالى حصار العياشي القصبه بدون نتائج حيت الاعانات كانت كتقدر توصل للمحاصرين من البحر، بدا الموريسكيون والهورناتشيون حرب اخرى بيناتهم. وهذه المره الموريسكيين الاكثر عددا هم اللي انتصروا فيها ملي طردوا الهورناتشيون من القصبه وانفردوا بالضفه كلها بكل مواردها، وهذا الشيء خلاهم يطمعوا بانهم يسيطروا حتى على الاسلحه القديمه اللي فيها المجاهد العياشي. لكن ملي تدخل الاسطول الانجليزي لصالح هذا الاخير انقلبت الكفه وصدق العياشي هو اللي محاصرهم، وملي ضيق عليهم طلبوا شفاعه الدلائيين اللي كانوا الجهه الاقوى ديك الساعه في المغرب واللي كان كلشي متوقع انهم هم اللي غادي يوحدوا المغرب في المستقبل القريب. الدلائيين دخلوا وفي قصه طويله ماشي هذا مكانها تسبوا في ان العياشي تقتل، وفي الاخير هم اللي سيطروا على القصبه وطردوا منها الباقين. وبسيطره الدلائيين على موارد القرصنه انتهت الاستقلاليه اللي كانت عند الموريسكيين، ورغم انهم قدروا فعلا في الاخير بعد سنوات انهم يطردوا حتى الدلائيين منها بمساعده الخضر غيلان، الا انه دغيا وصل المولى الرشيد العلاوي وفرض سلطه الدوله على كل شيء من اللي وحد المغرب.
استمرت القرصنة البحرية في عهد العلويين من بعده، وعندنا قصص كثيرة بحال ديال الأسير مويط والسلطنة الضوية اللي كتبين أن المغاربة ونسلة كملوا في نشاطهم، لكنه في المجمل كان تحت إشراف الدولة اللي حولت رجال البحرية الموظفين ديالها كتخلصهم وهي اللي كتاخذ الغنائم. فبسبب هذا الشيء قلت الأرباح وتراجع الأسطول القرصاني شوية بشوية حتى انتهى في عهد المولى سليمان. وهذا الشيء اللي كاين دابا. قل لي انت شنو بالك؟